عايزه اقول لكم اللي حصل لي النهارده. اللهم لك الحمد على كل شيء طبعا. ربنا يحفظنا ويحفظكم جميعا يا رب. حصل لي موقف كده ذهلت منه والله. كنت بعمل حاجات البيت هتشوفوها معايا في الفيديو، لقيت ازاز الاوضه اتكسر كله وانهار. يعني باب الاوضه اتكسر. انا عايزه اقول لكم انا كنت واقفه مسبهله، انا مش لاقي حاجه اقولها. هتشوفوا معايا، هنكمل الفيديو مع بعض وهوريكم قد ايه انا كنت واقفه خايفه والله، وقد ايه احنا مش عارفين نطلع الازاز من الاوضه، والمنظر ازاي كان عامل ازاي. ربنا يسترها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. النهارده كده من بدايه اليوم قلت اكمل يومي كده بالصلاه على النبي، واللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسولي يا حبيبي يا رسول الله. قلت اعمل لهم لقمه كده حلوه وخفيفه. جبت اللهم بارك كيلو اجنحه. هتقولي اجنحه يا توته؟ طبعا اجنحه، مفيهاش مشكله طبعا. كانت جميله وخفيفه كده ولذيذه. جبتها من عند الراجل، بشرت عليها بصلايه. بشرت عليها بصلايه واحده تمام، وطماطمايه كبيره، وفلفل اسمر، وكزبره، وكمون. التوابل بتاعتها العاديه خالص. هوريها لكم اهي. تبلتها، بصوا سبتها اكتر من ساعتين كده في التتبيله دي، وهقليها واوريها لكم هقليها ازاي وهعمل اكل ايه النهارده. تعالوا بينا يلا نكمل الفيديو. صحيت من النوم النهارده، تعملي ايه يا توته اكل؟ هتعملي ايه يا توته اكل؟ قلت اعمل صينيه بطاطس، بحب اعملها بطشه الثوم، ان شاء الله تكون خفيفه كده وتنال اعجابكم. وامسك الاجنحه دي اتبلها، وبعد ما مسكت الاجنحه وتبلتها حطيت بصلايه كبيره وطماطمايه وفلفل اسمر وكزبره وكمون وتوابل بهارات فراخ والكلام ده كله. الحمد لله. بعد ما اتبلت سبتها ساعتين. انا سايباها متبله اهي عندنا موجوده اهي تمام. اوريكم كده. قلت بقى امسك ايه كام بطاطسيه كده حلوين تمام. هي اكله مكلفه يعني، مكلفه تشغيل دماغ، مش مكلفه فلوس. في حاجه بقى عايزه اقولك عليها يا ست الكل. لازم نفكر هنعمل ايه اول ما نصحى من النوم، نرتب يومنا. يعني انا النهارده مثلا عندي غسيل، هعمل غسيل الاول، اكل الاول، هخش اتبل ايه واسيب ايه. لازم تبقى انت مركزه انت هتعملي ايه، فاهماني؟ مش افضل اجري شمال واجري يمين، لا. انا صاحيه من النوم عارفه انا هخش مثلا اتبل الفراخ، اسيبها متبله، هحط البطاطس في شويه ملح كده واسيبها تمام. يا ست الكل بقى انت لازم هتبقي مرتبه انت هتعملي ايه من اول اليوم لغايه ما تيجي تشوفي انت هتخلصي حاجتك امتى، وان شاء الله هتنجزيها في اقرب وقت بالترتيب. ان احنا ما نصحاش من النوم نطلع نجري شويه على الغسيل شويه على الاكل، لا. انا صحيت الصبح هتبل مثلا، لو عندي فراخ، عندي اي حاجه محتاجه ان هي تتعمل الاول هنعملها. بعد كده هجري اشغل، لو انا بعمل وانا بعد ما عملت الحاجه اشغل الغساله اسيبها، اكون انا لو في شويه مواعين عملتهم، شويه غسيل نشرتهم بالترتيب. انت طبعا كل واحده فينا اضرب بعمايل بيتها وحاجه بيتها. الحاجه ان شاء الله تبقى سهله لما نكون احنا مرتبين لها. طبعا هتقولي لي مالك يا توته شكلك ماله متضايق؟ عايزه اقول لكم النهارده والله حصل موقف معايا وهتشوفوه في الفيديو برده. اللي بيتفرج معايا على الفيديو ما يقفلش، يتفرج عليه الاخر عشان يشوف قد ايه توته بجد النهارده كان يومها مش احسن حاجه. مع اني والله يعني اللهم لك الحمد، قدر الله ما شاء فعل. بجد الباب بتاع الاوضه انهار، الازاز الله اكبر زي ما تقولوا فرقع كده لوحده. يعني الحمد لله الحمد لله على ربنا كاتب كل شيء، نقول عليه الحمد لله. فانا مش عارفه ايه اللي حصل، يعني انا بجد انا مش عارفه ايه اللي حصل، مش عارفه ليه وايه السبب. بس اقول اللهم لك الحمد كويس ان هي بتيجي على قد كده. طبعا انتوا عارفين ان تاليا من فتره قريبه كانت تعبانه جدا جدا جدا. اللهم لك الحمد يعني، وكشفت لها والله في التعب، في دور التعب ده بدل المره 2. بس طبعا الحمد لله على كل شيء. فين وفين على ما راقت الدكتور قال لي هتاخد من اسبوع لاسبوعين في التعب ده، وفعلا الحمد لله يعني العلاج جاب نتيجه بس بعد فتره، لان ده زي كورس علاج. طبعا اللي متابع قناه توته ام العيال هيعرف قد ايه تاليا يعني برضو كانت تعبانه. ف عايزه اقول لكم والله النهارده عدى عليا مش احسن حاجه. نفسيا تعبانه. يمكن اللي بيحب توته ومتابع توته حاسس قد ايه هي فعلا مجهده، وشكلي انا مخضوضه.
عايزه اقول لكم والله العظيم انا مخدوده وبقول يا ربي، مش هقول ليه بس هقول الحمد لله، ويا رب تكون اخر حاجه تتعب نفسيتي، لان عايزه اقول لكم برده الحاجه ما بتجيش يا جماعه بالساهل. انا عايزه اقول لكم باب اوضه طويله عريض زي كده، بس الحمد لله اني ما جاش في عيني من العيال، بس اللهم لك الحمد. يعني هتتابعوا معايا الفيديو هوريكم وانا ماشيه الخطوات واحده واحده انا هعمل ايه، تابعوني. بصوا هنا يا بنات بقى قلت ايه، احط 3 4 فصوص توم، لان احنا عندنا ما بنحبش البطاطس ببصل، البطاطس اللي احنا بنعملها بنحبها بالثوم. تمام. واحط ايه بقى 3 4 فصوص توم كده زي ما انتم شايفين، ومعاها فلفل اخضر، بحب الفلفل الرومي قوي. بصوا كده بس بصوا الفلفل الرومي اذا كان رومي احمر رومي اخضر عادي يعني مش هيقول لا. وامسك الحاجه هدقها، الثوم والكمون والفلفل هدقها واوريكم انا عملتها ازاي. تمام. هنا يا بنات اولع على الرز، احط الشعريه على النار. تمام. وهنا هحط الصلصه على النار الثانيه. هاتيلي يا كوكو بصوا هنا اعمل لك ايه يا ماما؟ شغل بقى على الصلصه صف الشعريه بتاعتي اللي انا محتاجاها. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. شعريتي يا شعريتي. كان عندي كيس فيه حبات كده شعريه، فقلت افضيهم ايه بدل ما يفضلوا مركونين كده، انا اولى بيهم يعني. تمام بالظبط. هنا ايه بقى اما باجي اعمل البطاطس ما بحبش اعمل البطاطس ببصل صراحه، كلهم بيحبوها بطشه الثوم. يعني عايزه اقول لكم بيبقوا لها ريحه روعه. بتحطي مع الثوم وانت بتدوقيه فص فلفل رومي اخضر، فص فلفل رومي اخضر. هوريكم كده انا بعمل ايه. تمام. بصوا يا بنات انا حطيت اهو اللهم بارك برضو 3 4 طماطميات اللي هما يعني وسط. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين بصوا الميه كده اهو. هنا انا بعد ما حطيت طشه الثوم بالفلفل الاخضر بتدي طعم تحفه وريحه تحفه في الاكل. على فكره الفلفلايه الاخضر دي ما تستهونوش بيها قرن الفلفل الاخضر. تمام. تمام اهو. عايزه اقول لكم بقى في عاده غريبه. تمام. استنوا، انا اول ما بخلص الطماطمايه واجي اعملها بالمعلقه طول تصفيه الطماطم اتضايق على حبه الطماطم اللي بيبقوا في الاخر دول. هتصدقوا ده والله العظيم. بصوا لازم اعمل بايدي كده عشان انا احس ان انا ايه خلاص ايه الطماطم بتاعتي اتصفت. شايفين بصوا كده لازم احس ان انا ايه نفسيا هديت والله بجد. بصوا كده انا ايه نفسيا مرتاحه البال. وصلت لك الرز يا ماما. ماشي خلاص. هنا بقى هبتدي ايه الرز اقلب الشعريه انا حطاها على اليمين الثانيه. شايفين. تمام. هنا بطاطس بتاعتي بوتيتو على ايه لوجي على ستي كانت بتقولي على البطاطس بلاله وهي صغيره كان لوجي دايما بيقول على البطاطس بلاله. نجيب واحده مرقه على البطاطس. اقول لها انتي تعملي بطاطس اسمها بلاله بطاطس لا بلاله. بصوا واحده مرقه بس. خدي يا كوكو ارميزي. تمام. بس عايزه اقول لكم هتطلع والله طعمها وشكلها روعه. انتوا مش شامين الريحه. سمعتوا لوجي بتقول لكم ايه؟ انتوا مش شامين الريحه. دي ريحتها روعه بجد ريحتها فعلا والله اللهم بارك تحفه. تمام. الملح بقى ما بحطش كتير عشان الحاجه كل ما بتتسبك احنا عارفين ان هي يعني على ما بتتسبك بتاخد ايه وقت. لا مش موضوع وقت، بتاخد حدوقيه من الصلصه. هاتي المعلقه اللي عندك دي. هنحط هنا شويه ملح بصوت. تمام. وهنقلب وهنغطي الحله. وتعالوا بينا نشوف هو الرز ايه بعد ما نحمر الشعريه واحنا بنعمله هيبقى ازاي. بصوا هنا بقى يا بنات خلاص احنا هنا ايه حطينا الرز. بسم الله الرحمن الرحيم.
بصوا الرز بقى بحب لما اعمله دايما، انتوا عارفين توته بتحب لما تيجي تعمله. تمام. عارفين والله العظيم بحس براحه نفسيه لما بعمل الحاجه كده بايديا. انا عارفه ان ممكن تكون في ناس بتقرف او بتتضايق، بس يا جماعه يعني النبي عربي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يعني بصوا يا بنات كده الرز لازم تديله كذا تشويحه وانتي بتقلبيه. ليه؟ الرزايه كل ما بتنشف مع الزيت او السمنه اللي انتي حطاها على حسب ما انتي بتحبي الرز، صدقيني الرزايه لما بتتشرب مع الزيت او مع السمنه بتدي طعم رهيب. يعني بتلاقي الرزايه كده متماسكه مش بايشه في الرز. لا، الرزايه بتبقى الواحده بوحدتها. شايفين؟ لازم وانتي بتقلبي الرز تجيبي شمال ويمين كده شويه. مينفعش تحطي عليه الميه السخنه على طول او الشوربه بتاعتك حسب ما انتي ما بتحبي، فاهماني؟ لازم تبقى الرزايه متغلفه بالسمنه او بالزيت اللي انتي بتعمليه. بصي يا بنات كده انا علقت على البطاطس وعلقت على الرز. تعالوا بقى بينا يلا اوريكم منظر الازاز، عشان عماد كان عايز حد يقف معاه، قلت له ثواني بس انا هعلق على الرز والبطاطس وهاجي اقف معاك نلم الازاز بتاع الاوضه. تعالوا اوريكم كده، خليكم معايا لحظه بلحظه واحنا بنلم الازاز. احنا ازاي كنا مش عارفين نطلعه من الباب، وازاي الله اكبر يعني كل ما نيجي نشد حته من الفتحه بتاعه الباب ينزل الباقي ازاي. والله بجد انا مستهله ويعني انا مستغربه. تعالوا بينا هوريكم ونكمل بقيه الفيديو، ويكون الاكل خلص نكمل بقيه الفيديو مع الاكل. يلا بينا تعالوا شوفوا. اكبر بصوا منظر الباب، بصوا عمالين نخلع فيه ازاي، الله اكبر. شايفين؟ بصوا غير ايدي اللي متعوره خالص من الباب بتاع الاوضه. يعني النهارده انا عايزه اقول لكم والله ربنا يعلم انا قايمه عايزه اروق البيت واعمل الحاجه. بصوا الشقه دي لوحدها كده الله اكبر، يعني ملحقناش نعمل حاجه. بصوا الازاز وهي تانية الله اكبر. بصوا المنظر بنخرجه يعني بالعافيه. خايفين اصلا يعني يعور حد. اطلع بابا ساعدك؟ هتساعديه ازاي يا لوشي؟ ده عايز يتمسك من فوق، حد يطلع يمسكه من فوق يا عماد. بصوا المنظر شايفين؟ بصوا الله اكبر. دي تالت مره نلم الازاز والله العظيم. شايفين؟ ربنا يستر. ارجعي ورا يا تاني، ارجعي ورا، حاسب ايدك بس. بصوا الله اكبر. بصي شايفين؟ والله الواحد ما عارف يلاقيها من ايه ولا من الله اكبر. يعني الواحد ما عملش اي حاجه. ادي الارض وادي الازاز اللي عمال يتكسر اهو. وقايمين بس اروق الاوضه واروق الحاجه بتاعت العيال، لقيت الازاز كله فرقع كده لوحده. يا ترى ارجعي ورا يا بابا، ارجعي ورا يا بابا. بقى هنا يا بنات الخلطه بتاعت الاجنحه. طبعا انا وريتكم الخلطه بتاعت الاجنحه انا هوريها لكم ازاي بعد ما خلصنا ولمينا الازاز. الحمد لله ان جت على قد كده، والحمد لله يعني كانت خفيفه ما وقعش الباب ده الله اكبر على حد من العيال. ولمينا الازاز ساعدت عماد طبعا في لم الازاز. الحمد لله ان جت على قد كده. طبعا على ما خلصنا لقيت الرز والبطاطس استووا، قلت بقى اخش اعمل معاكم خلطه الاجنحه. تمام. بصوا هنحط هنا شويه بقسماط حلوين. تمام. وشويه دقيق حلوين. اوريكم بس الخلطه هتطلع عامله ازاي. هو لازم الدقيق يكون اكتر من البقسماط يعني يبقى لذيذ كده. تمام. هنحط شويه ملح برضو صغيرين. تمام. ما تبقاش كتير، يعني كل ما الحاجه كانت خفيفه كل ما تكون معقوله يا بنات. يا ريت كده كل اللي يشوف الفيديو يحط اللايك والاشتراك ويحط لي تعليق حلو منه عشان يوصلكم مني كل جديد. ربع معلقه فلفل اسود او على اسمر. محمد اللي بيكمل الفيديو معايا. شايفين؟ طبعا احنا حطينا البقسماط هنا والدقيق، والتاني هنا حاطه الزيت اهو على النار بيسخن. تمام. اقول لكم طبعا خلطه الاجنحه لما قعدت شويه في التتبيله بتاعتها بقت منظرها روعه ازاي. شايفين؟ شغل فاخر من الاخر. هتقولي لي اجنحه برده يا توته، اقول لكم الحمد لله كل واحد بيمشي على قد ظروفه يا بنات. يعني مفيش مشكله ولا تتضايقي ولا تيأسي، كلنا ماشيينها يوم كده ويوم كده. اللهم لك الحمد على كل شيء. بصوا دي الخلطه بتاعتي، شويه بقسماط، شويه دقيق، شويه فلفل اسمر،
شويه ملح، هنجيب بقى الجرح. تمام، هنتبل الاجنحه بتاعتنا كده تاني في التتبيله، هنقلبها تطلع تحفه ان شاء الله. طبعا هم متابعين من ورا الكواليس. تمام، بصوا كده، شايفين المنظر كاننا بنعملها في فيجيتار. شايفين اهي. بصوا منظر اللهم بارك، بصوا منظر الجرح في التتبيله، شايفين والله زي بتاعت الكنتاكي كده. بصوا اقرا لكم طبعا بقى برضو لما تتقلي هتقولوا لي ايه يا توته الجمال والروعه دي. تمام، بصوا اهي. بسم الله. لازم الزيت يكون سخن يا جماعه، ما ينفعش الزيت يكون بارد او لسه بيسخن وانا اقوم رايحه حطاها، لا لازم الزيت يكون سخن. هتقولوا لي ليه يا توته؟ هقول لكم عشان التتبيله ما تقعش مني. لما الزيت بيكون بارد التتبيله بتقع من حته الفرخه اللي انت بتحطيها، سواء كانت بانيه، سواء كانت اجنحه، سواء كانت اي ما هو معمول يعني. لازم الزيت يكون قادح. هوريكم دلوقتي كده، هقرب لكم بس كده وانا بعملها. يلا تعالوا معايا هوريكم. لا ثواني، خليكم معايا. بصوا يا بنات، بصوا المنظر، شايفين؟ بصوا الجمال، بصوا الروعه، والله العظيم بجد تحفه. شايفين الجمال؟ هوريكم بقى اول ما تقدح كده من الزيت، هوريكم عامله ازاي. بصوا يا بنات كده، لازم وانتوا بتعملوها تكونوا مهديين النار عليها. ليه هتقولوا لي يا توته؟ اقول لكم عشان تستوي برضو على مهلها، يعني احنا ما نفرحش بلونها الذهبي وهي من جوه ما استوتش، لازم من جوه تبقى متسويه. شايفين الجمال؟ بصوا اللهم بارك، والله منظرها روعه. بصوا يا بنات منظرها، شايفين؟ بجد تحفه. بصوا روعه اهي، شايفين؟ يعني لازم واحنا بنعملها تكون النار هاديه عليها، متبقاش عاليه قوي. طالما الزيت قدح خلاص، يعني طالما الزيت قدح خلاص. اهم حاجه يكون في الايه، في الهدوء كل حاجه. تمام، هوريكم بعد ما نخلص برده الطاسه دي واطلعها واوريها لكم. بصوا يا بنات انا قربتها لكم قوي. بصوا بسم الله ما شاء الله وانا بقلبها. بصوا المنظر. طبعا ما نقعدش نقلب فيها كل شويه عشان التتبيله بتاعتها ما تقعش من لعه الزيت. بصوا شايفين بسم الله ما شاء الله. شايفين الجنح طالع عامل ازاي كريسبي؟ شايفين روعه ازاي؟ بصوا شايفين؟ والله بجد تحفه. كله متبل. جربوا الطريقه دي والله وهتدعوني. يا ريت بقى كل اخواتي كده حبايبي اللي بيتفرجوا عليا بالله عليكم، كل اللي بيحب توته يحط لها لايك والاشتراك ويفعل الجرس ويحط تعليق حلو كده منه. بصوا يا بنات شايفين؟ والله اللهم بارك تحفه. قلبوا كده بس التتبيله بتاعت التوته دول، شويه الدقيق وشويه البقسماط وشويه الفلفل الاسمر وشويه الملح، وقلبوهم على بعض. تكونوا انتم متبلين الاجنحه في الطماطم والبصل، سايبينها شويه كتير مع الفلفل الاسمر والملح والبهارات بتاعه الفراخ، وتعملوها كانها مشويه بامانه. بس انا مش اول مره اعملها، دي المره المليون. عايزه اقول لكم كل فتره كده يفضلوا يقولوا لي ماما احنا عايزين. بصوا الجنح طالع عامل ازاي. جنح يا توته، جنح يا توته تحفه. مالها الاجنحه يا ولاد؟ والله العظيم لو ينفع اعملها في الرجول اللي اعملها يعني عادي. طبعا الكراكيب بتاعه الفراخ دي انا بموت فيها، اللي هي الرجول والاجنحه والحاجات دي بسيطه دي انا بموت فيها. وعايزه اقول لكم والله يا جماعه هي دي اللي بتاكل، يعني كلنا بنمشي على قد ظروفنا. اللهم لك الحمد. يعني اوريكم بقى اما تخلص من الطاسه خالص واطلعها واوريها لكم عامله ازاي. بصوا بقى يا بنات كده، بصوا المنظر روعه ازاي بالتتبيله اللي انا قلت لكم عليها. شايفين؟ ايه رايكم؟ هوريكم واحده دلوقتي افتحها لكم. بصوا لا دم ولا اي حاجه. شايفين؟ شغلي فاخر من الاخر والله اهو. بصوا لا دم ولا اي حاجه.
ده اخرها. بصوا اهم حاجه واحنا بنعملها نهدي النار، متبقاش عاليه برضو قوي، في نفس الوقت نتبل زي ما قلت لكم كده، ويكون الزيت مقدوح عشان التتبيله ما تقعش منه. يا ريت كل اللي يتفرج على فيديوهات توته يحط لها اللايك ويحط لها الاشتراك ويفعل الجرس عشان يوصلكم منه جديد، كل جديد لقناه يوميات توته منعية. اشوفكم في فيديو جديد وهقول لكم ايه فاصل وانا واصل لفيديو جديد باذن الله. يا ريت كل اللي يتفرج على توته يحط لها اللايك والاشتراك. باي باي.